Les triangles, c'est la trinité au niveau de religion. Et les arcs, c'est pour faire les chambres du château. هذوما هنا البيوت أوقات قلبت الأيام كانوا هكا متروزين ولات هكا يعطيو البون سونس. هذايا الباب وهذوك البيوت الأخرين وهذوما التمايم بالجلد والكوراي يعملوا العرس اللي هابطين من فوق اللوطة كيما اكزاكتومون تشوف هذيك. دونك كي نتبع نلقى عرسة، نلقى بيوت على اليمين، باب كبير، بيوت على اليسار، والعرسة الثانية اللي بيان انسيركلي ان شاتو ايماجينير بار لو كوستيم بورتي. سي تيل لا غان. دونك علاش في عاداتنا التونسية نقولوا سلطان وسلطانة، هي السلطانة نهار العرس نتاعها. نشوف في لي مانيفيستاسيون اللي عملوا فيها توا ابخي لي ريفوليسيون برشا مرات تقول لي سيكونس يتعداو طفله تهز التابلو تقول انا الكهنه البربريه، تحب تمثل روحها بالكهنه خاطر فريمون فهموا ليستوار اللي يا اون ايغاليتي ان ليبريتي فما ديموقراطيك والمراه عندها انتل فوالا دونك تمثل في روحها بالكهنه، ولكن ما نعرفوش اللي المراه بكري كانت تمثل روحها بالكهنه زادها هي من خلال اللبسه اللي تلبسها. هنا يعلقوا برشا مرايات وبرشا فناجل، وكل مرايه نقولوا احنا في الرجال تحكي حكايه، وهذاك علاش نقولوا في الوجه مرايه. دونك لي موتيف هذوما اللي موجودين تنجم تراهم من بعيد، اذا كان ثم دوتر موتيف كي سون كاشي دو كوتي دونك تشوفهم كان باغ لو ريفلي دي ميروار. لوم سي توجور لو ميروار دو sa femme سي son miroir. Rien n'est caché, faut tout dire. Et c'est la transparence. واضح؟ حتى لهنا شنو شفنا؟ كوم كونكليزيون عندنا بارتاج دو ترافاي ما بين الراجل والمراه في الاتساج. عندنا plusieurs symboles de plusieurs religions, donc il y a un respect des religions. On a le divorce qui était un droit des deux à la fois. On a le choix entre les jeunes, il n'y a pas des mariages arrangés ni forcés. On a, au niveau politique, les femmes peuvent faire la politique et à la place d'un homme, on peut les choisir. On a la transparence entre les deux. Puis on a seulement ces 6 points-là, ce qu'on est très avancé même par rapport à ceux qui sont devant. لكن يقولون ما تعرفوش الديمقراطيه وما تعرفوش الدرا شنو وهذاك علاش تونس ما زلنا وسي با فري. Parce qu'on a renié nos origines. Voilà, c'est ça. C'est pour ça. يكفي 6 عناصر هذوما باش يعملوا وي تبع شكون خلي يحب انا باش سامحني باش نعطيك كلمه اخرى قبل ما يخرجوا. سمعت برشا مرات وحتى في قبل كي نقراو يقولوا مثلا اللغه ما هيش لغه، هي لهجه على خاطر ما يعرفوهاش وما يتقنوهاش. لو كان يتقنوها كانوا ما يقولوش هكاك، خاطر هي لغه كامله فيها قواعد فيها غرامير فيها كونجيغيزون فيها لي شيفر لازم كل شيء. وكان يقول لك اللي جايه من اليمن ودا شنو بوغ دير عربي لي سورس دونك ماهيش صحيح. انا كان نقول لك جمله سهله وتتعاود كل يوم سيرتو نشوفوا في نسانا وامتنا تقول لك تامتوث تسينجاتي تاوينس تازولت. المراه تستعمل لك حلف العين. وينها العربيه هنا؟ لا عربيه لا قديمه ولا جديده، ما حتى كلمه تعني ما نعرفش كانت تنجم شكون يعاودها. La prononciation, تامتوث تسينجل تيتاوينس تازولت. حتى الاكسون سي با. دونك فما برشا تشبه الالمانيه، تشبه الانجليزيه، تشبه الايطاليه، تشبه انت وشنو هو البارول تحكي فيه. وهذاك علاش لي غريك قالوا سو سون دي بيربير دي étrangers بالنسبه لهم هما. Des étrangers. Mais le vrai nom c'est Umaziren. Umaziren c'est homme libre. Ça vient du mot humanité, homme libre. هذيك هي التسميه. الكسوه نتاع الراجل هذه ولا باش ندورها. البرنوس يكون فيه نفس التريزه اللي موجوده في الفوال دو مارياج. الجبهه تكون حرير صافي، هذه نسميوها حولي صوف وشطر نتاع جريدي بليتو وشطر حرير، وشد في يده عصا فيها لي بونبون هذوما اللي هي منقوشه في نفس النقيشه نتاع ان بو لا نوبليس معروفين كيما لي برانس. دونك اذا كان الراجل يلبس اللبسه هذه